Désolée, je sais pas la ta live ou le pas. Voilà. Attends. Coucou, j'espère que ça va كلكم لاباس. دونك حنديروا هذا توتو مكياج كيف donc اللي عجبها تقعد واللي ما عجبهاش باي باي. هاي هلو سلوى كوكو. سلام كوكو ام محمد كوكو. دونك كيما قلت لكم حنديروا هذا توتو مكياج جيسبر يعجبكم. فوالا كنت حنفيلمي فيديو قلت نديروا لايف خير نطلعوا شويه ونبدا. دونك اون بروميير استعملت 3 باليت في هذا. استعملت هذه تاع ريفولوسيون لا ريلودد باشن فور كولر. دونك هذه اللي فيها بزاف لي كولور. اي استعملت هذه لا كوبي تاع هدى بيوتي صبت لي. اي بور فيني استعملت هذه تاع ماز. استعملت غير هذا الدوري درتو في الكوان انتاع. فوالا دونك vous allez suivre معايا étape par étape. donc pour commencer ندي هاد لا couleur ندي هذا اي ونعمل بنسل الفنطة. نديرو لون انتقالي هذا المارون جاي شغل مارون اورانجي. علاش ما تبان لكم بس ناسي نزومي هوبلا مو صافا هكا. Je t'avais dit que je fais le live, donc tu arrêtes. C'est pas ce qu'elle m'a dit. Je suis en plein live. حسيت هذاك النهار. J'ai senti. Elle était pas tellement. Kélia qui l'a secrétaire. مش باين. là. Donc كملنا بهذا الاورانج. je prends le pinceau هدايا et je prends هدايا. c'est un orange très foncé رايح في السمو قرميدي. voilà une couleur هكذا.
انا صباح هذا ما كاش تخرجي بيه زعما تاع اليوم تاع يومي. نو ماشي تاع يومي، هاد لا كولور هي ترو فونسي اون بليس ما تقدريش تخرجي. انا كولور فونسي ما نقدرش نخرج بها في النهار. بنسو كال مارك. هذا سي بي اش كوزميتيك، والاخر هدايا سي فارماسي. Voilà. Voilà. Après donc ce que je prends عندي انا هدايا وندي وانا بانسو، ندي بانسو هكدايا وندير ان demi 4 crease. Donc la moitié d'un 4 crease. Voilà. دونك البنات اني خليت لكم الانستغرام تاعي اللي حبت تدخل مرحبا بها. Vous êtes mariée? Non, je suis pas mariée. هكذا. Après je prends avec صباعي et je prends هذا le mauve. ورينا الدوغي. اصبري دوك تشوفيه. انا هي درت هكا كويس. وشنو اللي كيسموه؟ Après, je viens réestomper le tout. نتيكش مع الالوان اللي عملتيهم. داك ستا ماكياج تري سامبل. انا حبيت نديرو ان بو كولوري حيت الحجاب ما نلبسش الحجاب البنات. ما نلبسش الحجاب. وغير اللي درتيه
هادي لا مارك مالت لا في يدي الباليت لا في يدي هو اللي خدمت بها الدوري. سلام ماريا، سلام كوكو ما chérie واش راكي؟ j'espère que ça va. Bien sûr, tu as ouvert la porte. Vas-y, ferme la fenêtre. Je ferme pas la fenêtre, vas-y pas. Hein. Ok. Non مش دايره خمار يا البنات. Alors après je vais prendre هذا الدوري هذا بانسو هكذايا ونديرو في الكوان انترن تاع النيه. Voilà. Et toujours on essaye de mélanger bien les deux couleurs. Je mets de couche démarcation. Salam, coucou. وين تسكني؟ بليدة البليدة. ديري كريم ديري كريم هيدراتونت وممكن ديري بروتيكسيون سولير. اوكي ما chérie ان شاء الله. à peu près كيف كيف. من بليدة بصح لاكسون تاع بليديين هاكا شحنوني كاش وي ما عنديش لاكسون تاع البليديين سي سور باسكو مخلطه بزاف صحاباتي ماشي بليديات. درتي فون دو تاع نو مازال ما درتش، درت غير عينيا. نبدا انا بعينيا البنات. بديت بعينيا دوك نروح ندير فون دو تاع وندير كلش. واش من كريم درتي؟ مازال ما درت حتى كريم، مازال ما درت والو في لو تان تاعي باسكو هاد لا باليت في دير لي شوت ديجا منا راه طايح لي معمره بالاورانج تما دوكا غير نقيت باش ندير لا دوكا باش نحي دي ماركاسيون تاع الفوقه. جو برون هذايا لو بلون نديرو في فاكلها راهي درت بها ثاني كيبان درت بها المون بلو دونك لازمني بانسو. allez je vais prendre هذا. نوماد كلوي شابه ما شميتهاش ما شيري.
et je prends un pinceau estompeur نقيقي et j'estompe le tout. Voilà. Donc là, on va passer doucement. On va passer le fond de teint. Donc نستعمل قبل انا لا باز وناهي نستعمل هذه لا باز تاع ميبلين الما نستعمل لا باز تاع ميني ستار برايمر تاع ميبلين هادية. دونك واش مارك فون دو تاع مليحة. Ça dépend نوع البشرة تاعك ماشي. اذا عندك بشرة جافة je te conseille تاع pour toi. اذا عندك ولا تاع واسمو تاع روبي روز درت بزاف ولا عندك بشرة دهنية je te conseille تاع نوت ولا تاع ديرماكول. هذه تغلق لي بور. نتمنى نديرها انا لا او جي دي بور. دونك عندي هنا لي زيل دو ني فيني في وشويه هنا في الجبهه. الوغ نبداو. حنستعمل انا هذه الفون دو تان تاع روبي روز. سي لا ميم. حنخلط برك دو نيميرو باسكو الان كلار بزاف و 5 فونسي بزاف. تما ندير انا نص بالنص. قلت لك مقبلات ديري كريم ديري لا كريم هيدراتونت ادراتي لا بوتا كوم كديري بروتيكسيون سولير. Merci Sitaban, merci ma chérie. شوفوا شحال هايل هذا الفون دو تان. فوالا كيما قالت بابيون بلو اكزاكتومون هكذاك. هذا الفون دو تان جو لادور ان بليس يدير غير 30,000. فوالا ابري جو باس اللونتيسان. نستعمل توجور فانيك تاعهم. هذا لونتيسان تاعهم هايل اوسي.
نستعمل كونسيلر هذا هايل. شوفي شحال لي كوفر دوك تشوفيه جاي il est trop opaque. كونسيلر سوداء واش نستعمل كونسيلر كريم مرطب واش درتي حنونه يعني اسم الكريم. الوغ الكريم اللي درتها قبل ما نبدا اللايف درت هاديه تاع روشان كولاجين شمخيها ما حبيتش نشمخها باسكو كي نشمخها هذه تكبر بزاف تولي شغل ما نقدرش نخدم بها لي سان تاعي ما نقدرش نخدم بها بزاف صراحه. واش كنت حنبت كونتورين روبي روز لا هاديه لا سوفت هي بلا داكشي جايه طريريه لا ماشي عاسيه. هادي لاستيس تاع ديرو هنا فونسي وهنا كلير سي باش تصغروه وشغل تكبروا شويه. هلا سنروح نطلق الباب باسكو راهي دايره التلفزيون افون. لا هكذا ابري كي درنا هذيك ندوزو لا بودر. دونك لتحت عينيا نستعمل هذه تاع روبي روز و بور لو ريست تاع لو فيزاج نستعمل هذه تاع فارماسي. ندي بانسو هكذايا توجور كي ديروا لا بودر ديروا لونتيسان سيو طلعوا باش تبان عينيكم جبودها للفوق.
فوالا. ابري جو باس الكونتورينغ، نستعمل هدايا تاع توب فيس. Et pour le blush نستعمل شي هذاك باسكو نستعمل هذه لا باليت. Tu arrêtes s'il te plaît. Ferme la porte. Voilà, on a avec le blush. Donc une fois نحط لها هذه l'étape نديرو الفيكساتور. شمرت بزاف. دونك اون فوا لحقنا لهاد لو نيفو نبداو نديرو الايلايتر ونعاود نولي العينيه باسكو مازال ما كملتش معاهم، لازم نخدمهم من تحتها قبل ما ندير الغسيل. دونك جو برون هاد الايلايتر تاع ريفولوسيون اي ندي ان بانسو هكذايا، يعني جو برون هدايا ونخلطو مع هذا. خير شويه فيكساتور. سي ان فيكساتور نخدمو انا في الدار هنا، سي ان فيكساتور تخدميه انتي في الدار. لا روسيت تاعو راني دايرتها في اليوتيوب، راني دايره فيديو في اليوتيوب لا روسيت. فوالا دونك فيو كو الصفر منا ماهوش يبان بزاف نعاود نولي ندير فوالا هكذا. دوكا نروحو نخدمو عينينا من تحت. je prends un pinceau هكذا شغل استامبور بصح جاي بلان. فوالا
شان يوتيوب ديالك اختي؟ ها هي جاسنت بيوتي. جاسنت بيوتي. اذا ما ستيهاش باسكو فيديو شويه قديمه، عندها جوبونس عامين ولا 3 سنين. فوالا دونك اذا ما ستيهاش بعتي لي ميساج في هنا ولا في الانستغرام نريبوندي لك، نبعث لك لو لين. لا هكذا. ابري دونك اون فوا لحقت لهذا لو بوا ندوزو للغيسيل. بور لو غيسيل نستعمل هذا لو فوكس بوينت تاع صنعة توب فيس. ندير الكوربوسيل قبل. Merci ma chérie, je t'en prie ma belle, je t'en prie. شويه ديال الغيسيل شحال شباب. Il est juste super البنات، تقولكم دايرين دي فوسيل. واش عملت على الغيسيل توب فيس؟ فوالا دونك بور فينير ممكن تقربيه الكاميرا نشوفوه وشنو هو الغيسيل. ها هو. ابري بور فينير ندير ان روج ا ليفر. بونس ندير هذا النيود وخلاص. Voilà. دونك جيسبر كي هذا لو بتي لايف يعجبكم البنات. اللي دخلوا الانستغرام مرحبا بهم، اللي حقا ما قلت لكمش عندي جروب في الفيسبوك اللي يحبوا يدخلوا مرحبا بهم. ان توكا تهلاو في روحكم، بقى على خير، باي باي.